تاخد مني ال 2 جنيه دي وتديني كيس عيش؟ طب نرجع للمعلم لان انا شغال هنا. نرجع للمعلم. اه. معلم صاحب الفرن، انت شغال هنا يا حاج؟ انا فكرتك المعلم صاحب الفرن. لا انا شغال انا هنا. مش سامعك بس يا حاج. انا مش سامعك بس مش سامعك. انا بقول لك انا شغال هنا. شغال هنا. اه. ماشي. المعلم موجود ما هوش بعيد يعني. خلاص معلش يا حاج لو كنت سببت لك احراج ولا حاجه. ولا يهمك. ماشي يا حاج ماشي. يا معلم يا معلم، ده واحده كده. الراجل ده ما معهوش الا انا اسف بس يا معلم، بس انا معيش بس غير ال 2 جنيه دول. بس كنت عايز بس كيس عيش بس لعيالي بس عشان ما فطرناش. منين؟ انا من المنصوره، من هنا من على اول النخل. الشارع نخله من جنبنا يعني. اه. وانت معاك شيله 2 جنيه يعني؟ معيش غير ال 2 جنيه دول. وعايز تاخد كيس عيش. عادي تديني كيس عيش؟ انت عايز كيس كامل مثلا تاخد لك 3 4 رغيف؟ عادي، لو انت مش هتقدر تديني الكيس كامل ممكن تديني يعني رغيفين. سيبك من الكيس، انت عايز كيس يعني؟ معاك شيله 2 جنيه؟ اه. خلاص خليهم معاك. يا عم خد. يا عم مش مستاهل. خد بس ال 2 جنيه لا يا دول. حبيبي تسلم. لا انا مش عارف اخد حاجه لما تاخد مني ال 2 جنيه. يا عم مش مستاهل. انا مش عارف اخد منك حاجه غير لما تاخد مني ال 2 والله جنيه. مش مستاهل. لا لا مش عارف هينفع. انت لو من بعيد خد ايدك فلوس كمان روحت. حبيبي بس محترم يلا ربنا خلينا يخليك. جنبي. ماشي بس عايز اسالك سؤال، اتفضل. هو انت ليه ما بتشتغلش؟ ان انت شاب كويس. انا شغال بس احنا بس اخر الشهر والدنيا بايظه معايا بس. إيه يعني؟ انت عارف ان احنا اخر الشهر اهوت والدنيا معايا خربانه خالص، معيش ولا جنيه. صاحب الشغل ممشيني اصلا من الشغل بس انا هروح شغال اصلح. ايه؟ بتشتغل ايه؟ كنت شغال في محل ستاير. محل ستاير انت فاهم، من يوم لا او يوم اه. بتقبض امتى؟ بقبض كل اخر شهر بس هو ما قبضنيش عشان ممشيني. انا اروح اطلب منه قبض كمان كام يوم. انا قبضي يعني انت معاه أصلاً 1000 سايب جنيه. الشغل؟ اه انا قبضي معاه 1000 جنيه اصلا. خلاص يا عم انا اسف يا معلم بس لو كنت تقلت عليك والله. يعني اخد كيس العيش وامشي؟ كمان خد يا عم. انت بتهزر ولا بتتكلم جد؟ لا والله عادي يا عم، المشكله احنا كلنا اخوات يعني، ايه المشكله؟ انت عارفني؟ لا ما اعرفكش والله. انت بامانه والله ما اعرفكش. طب ممكن بعد اذنك بس يعني طب انت 50 بتديك جنيه عيش اهو، طيب؟ واما تقبض بقى رجع ال 100 جنيه دي، مش عايز ترجع حاجه من خدمه والله. كمان؟ يلا. طب انا مش عايز طيب شباب اخد. أول. تسلم ربنا يخليك حبيبي يا معلم. يعني اخد طيب ال 100 جنيه وكيس العيش وامشي؟ اكيد. حاجه سهله والله.